صباح الخير، صباح الخير وطني. تحياتي الاخوان، تحياتي الاصدقاء اللي معنا في الصفحه. نتمنوا بارطاجيو معايا هذا اللايف. فانا طلعت لكم كيف نعسه كيف فايقه على ذكر هاد المهزله اللي ولات عندنا ديال الروتيني اليومي. الروتيني اليومي اللي كبرنا فيه، ديال المراه شاده راسها محتارمه وصدارها، حتى اللي دق يلقاها مرا محترمه. هذه هي امي، هذه هي امك. صباح الخير، صباح الخير يا وطني، صباح الخير يا وطني. ضريتونا في لوبنا. صباح الخير يا وطني. تحيه للفتى الانيق، تحيه لمراد او معاد خالد، تحياتي ليك. سيف بالحلامي، تحياتي لخوتي لاله مريم حنان. فصباح الخير يا وطني. واخا مرحبا ولدي معاد. اذا الاخوان، هاد روتيني اليومي مرحبا الا تقاسمتوا معنا شي حاجه الخير. روتيني اليومي، عقدي راسك بركي ونقي زريعه كي كانت امك امي ولا لاك ولا لا، وتكلمي في الاخلاق. وعطينا وجهك وعطينا الكلمه، ما تعطيناش بظهرك وقهرتونا وعذبتونا ومحنتونا. والله العظيم ولينا. انا البارح واحد المباشر شفتو عر لانه داول، لان ما كنتبعش المباشر ديال هذيك السيده، لان اصلا كتهين هذاك الراجل. وشفت هذاك الذل وهذا، وانا من النساء اللي لهلا يخطانا رجال عزنا في رجالنا. المراه اللي ما كتحترم باها، خوها، راجلها، ولدها، حتى جيرانها، اي راجل، فهي ماشي مراه. المراه كتستحيا ملي كيوقف الراجل ولا يهضر، واخا يكون غلط كتخليه يعطي الكلمه وكتناقشوا. هذه هي المراه الحره، هذه هي المراه الشريفه. ماشي المراه اللي وليتو دابا باغي توريونا بان المراه كتافها عرض من راجلها، وبان المراه هي اللي كتسير الاسره، وبان المراه والمراه هي اللي ولات كدير روتيني وشادين لها على ظهرها وكتكا طيح لها شي حاجه في الارض، وباش غطيب لينا بيضه ولا طيب لينا تقلي لينا حوته ولا غتورينا شي عجب اللي ما كاينش. تحياتي النساء اللي كيوريونا الطبخ، شاده على الطبخ. وكاينين حتى نساء محترمات كدير الطبخ وباينه هي بيدياتها كتوري باحترام. فكل تحيه، بالعكس هادو نشجعوهم. والله لكم مني كل احترام وتقدير. ولكن بحال البارح هذيك المهزله، هو الله يكون لي في العون. انا فعلا غادي نهضر معكم بصراحه. يعني احنا شفنا وعشنا هذيك القصه، ربما ضربها دخلاتو الحبس قبح الله. ولكن ها شوفوا الضغط والانفجار فين كيولي. لان الراجل راجل تخلق ليه كل راجل حر نفس. ماشي يمكن مرأة قليلة آداب قليل ترابي باش غادي دير واحد المدخول او يطلع عندها المشاهد تبدا دير في دوك الحركات. فروتيني اليومي انا اللي في راسي هو الروتيني اليومي. كنصبحوا انا لو وريتكم دابا الروتيني اللي عندي في الدار تخلعوا. الدار بالسي مصطفى بالوليدات كل شنو اللي غادي الرياضه اللي هزادي. يعني خصك ساعات وانت غادي تخدمي خدمه ديال المعقول في دارك وتقادي. بعض الاحيان وليداتي كيعاونوني، كل واحد كيدير بعض الامور. هذا هو الروتيني اليومي اللي كنعرفو. اما هذا الروتيني اليومي تعالى نوريكم تشطبوا وتعطينا بالظهر وتعالى هذا وتعالى هذا. فكنتمنى من السلطات، كنتمنى من بلادنا هادشي. راه ماشي انسان كيتواصل مع اصدقاء خاص، راه كيديروا العالم. يعني هاد الناس كسفراء في بلادنا. واش بلادنا حنا فيها هادشي؟ واش امي وامكم كبرتنا حنا على قله الاداب باش غادي نقبلوها؟ هذه من نقطه. اذا حنا باش دابا عاد غيولي اللي لا مع صرفقها ولا ما صرفقهاش. والله العظيم مهزله، والله العظيم مهزله، والله العظيم مهزله. يعني انا من رايي الناس اللي مرخصه باش دير واحد الاعلام راه مسؤوليه. انسان قبل ما نصور واحد الحاجه ولا واحد الامر خصني ندير عليه ان كادراج ديال اش غادي نفع اصلا داك الانسان، غادي نضر وطن، غادي سمحوا لي الاخوان. لان هادشي كله راه ماشي المهم عاد شعل التليفون وبدا كتصور. ما بعد التصوير واش من نتيجه واش من هدف بغيتي توصل؟ واش بغيتي تخدم هذاك الانسان؟ واش بغيتي
لان كاين بعض الامور الاخوان اللي نقدر نصور حاله بلا لايف، نصورها ونمشي للجهات المعنيه، نمشي حتى في حاله نفرض نقولوا ما لقيناش وبغيتي تنشرها وتكون عندك دليل بانك راه هذا اي. لكن باش كتنشروا الواقعه وكتنشروا بعد الامور. انا دابا كنشوف واحد لايف اللي داروه تاني دابا اللي خلاني، لانني بت على هذه القضيه ديال هاد التصرفيقه ما التصرفيقه وديال هاد المهزله. اذا كنشوف اليوم الصباح شباب الله يرضي عليكم ملي طاحوا الديور نتوما معدود لكم، لانكم نتوما كنتو في عين المكان، مشيتو كتجريو ونقدتوا الناس. البوليس حاليا كاين معاكم، وانا اللي ضرني في قلبي البوليس كيسمعوا ما البوليس جا معطل. البوليس واش بيني وبينكم فاش غتصل البوليس واش راه خص ضروري راه كل واحد راه عنده الوقت ديالو الاخبار يسني يدير يقادو يجي. واش بنادم راه الله ينعل الشيطان. وانا شفت ناس اللي بدون انتقاد لان هازين الهواتف اللي كتسوى 6000 7000 درهم وكتقول لك حنا ما عندناش باش نكريو. بركه علينا من هاد البساله كلها. انا راه ما ضد حد، بالعكس مع اولاد بلادي اولا، ولكن احترام الجهات المعنيه والسلطات راه واجب، راه من الاداب غادي نزيدوا لقدام. لانه بهاد الطريقه ديال لا اخلاقيات ولا الانسان يعني ملي غادي تهين حتى داك رجل سلطه راه عيب وحشومه. لا حنا اللي جبدنا وراه ملي جاو قالوا لنا لا رجعوا للور راه مهمه ديالنا. وحققت حماق. انا كنشوف داك مباشر يعني اللي فيه والغرض فيه، والناس ما مأطراش، ما كتعرفش حتى شنو هي دير لايف ولا تتكلم ولا كيفاش كتتكلم ولا حتى ادبيات الحوار، ولا حتى كاين بعض الاحيان ناس مراسلين، ربما نسميهم انا مراسلين صحفيين لاننا كنزاول نفس المهنه، ولكن الاخوان يعني ما غاديش نشكر لكم نفسي يعني ما عنديش انا باش غادي نبقى عين نشعل في الهاتف. راه عيب بعض الاحيان كيخدموا الهاتف وما كيتكلمش، ما كيقولش لك حتى اش واقع. يعني الهدف عنده هو راه صافي كيسجل. اش كتسجل؟ وصلوا الصوره كيف هي. بركه. حاليا حنا عندنا اعداء اللي تبارك الله حنا غاديين بواحد الدبلوماسيه وغادي نهزين ريوسنا في السماء، فكيتجي لحظه من اللحظات واحد شيط عليه تليفونه كونيكسيون كيبدا راه العالم كله فيه الازمات، العالم كله فيه الفقر، العالم كله وقع فيه الفيضانات، العالم كله واقع فيه اي مهزله. ولكن المهزله اليوم ولينا كنشوفوها في السوشيال ميديا فكفانا وكنطلب من اي جهات قبل ما تعطي واحد الانسان مراسل ولا غادي تعطيه باش ينقل ولا تعطيه لاباج ديالو باش غادي يدير واحد الحاجه على الاقل ما فيها باس. حنا كنا كنتعلموا، انسان يتعلم يوريو. وكاين بعض الامور يعني الانسان انا غير كنستعجب في بعض الاحيان كتلقى نفس الشخص ضاربه غير على بلادو كيهضر باغ اكزومبل الظروف الحاليه اللي حنا عايشين فيها مع ناس دايره لينا حرب على الوحده الترابيه. عطا الله الامور اللي حنا كنعانيو منها، وكيسالي من هذا الموضوع وكيدوز حاجه اللي غادي يخلي هذيك الصفحات المعاديه للوطن كتهزها وكتعود كتضرب فينا بها. راه الانسان ربي يعرفوه بالعقل. وغادي نرجعوا للموضوع ديال هذيك السيده اللي ضربها راجلها ولا صرفقها ولا هذا. فاش غادي نقول لكم الاخوان، فانا كنتمنى من السلطات تدخل في هذه الامور كلها، لان هذه المهزله ماشي تدخل يعني بانا مع هذا الراجل علاش ضرب مراته ولا هذا. اولا البيوت اسرار، فهي مادام بغات توري الروتيني ديالها والراجل مادام استفزاتو كتقول غطلع ومره الجايه راه غنعود نطلع لكم بتجين وبهذا، فغادي نقول لك لالا يعني انا حشمت في بلاصتك. لك الحريه تلبسي تجين ديري اي حاجه، يعني انا ماشي غادي ننتقدك او غادي، ولكن واش بهاد الطريقه والناس تعالق وكتسب في الزوج ديالك وانتيا كتكلمي وكتستفزي فيه وهذا، واش ربما انا ما فهمتش. المهم انا داكشي اللي في بيتكم واللي في داركم والجميل بان الصحافه مشات كتجري عندهم باش كتسول والواقعه مالك يا لاله وشنو وقع مورا فاش ضربك. واش والله العظيم الى قمه من ما عرفتكمش. انا بعدا غير واحد السؤال، اش فين بغيتو توصلونا؟
انا كيبان لي نداء لجميع النساء نحيدوا الهواتف لوليداتنا، على الاقل لوليداتنا. ما حنا التربيه اللي تربينا مزيان والجلبه كنشوفوا كنفهموا، ما غاديش يفسدوا لنا اخلاقنا، ولكن خوفنا على ولادنا. لا مستوى حوار ولا مستوى اخلاقي نهائيا. والصحافه بالعناوين وتبارك الله، وكاينين بعض المواقع اللي كنحترموهم، ولكن انا كمراسله صحفيه ما نبغيش نشوف انا شي موقع اللي محترم يمشي غادي وراء هاد التفاهات. وامر ثاني اللي داير الضجه واللي غادي نتكلم فيه لاول مره هو موضوع هذيك الطفله، القضيه ديال ليلى والدكتوره لاله فاطمه الزهراء الابراهيمي. هنا الاخوان كنشوفوا طفله ما غاديش نتكلموا عليها، كل واحد كيتمنى لكاع الطفل يكون عنده الابوه ديالو ويكون عنده هذاك الامر، ولكن ما خصناش نهينوا المراه الزوجه الشريفه القاريه، الدكتوره المحاميه، وباش غادي نناصروا وحده كتعود يلاه كتحاول غدير الا كان فعلا راه ثبوت زواج، او حنا راه ماشي في القرن، حنا راه في 2020 فاش بانت هاد القصه، وهي كتقول بان علاش جا خطبها وبان علاش ما تكتبش العقد ديال الزواج، لان هذا ديما مسافر. وملي ديما مسافر كيفاش ولدتو هذيك البنيه، وكيفاش انت جا خاطبك ولات كاينه بنيه؟ اذا حنا ما غاديش نحملو انسان يغلط او نزوه او ربما اي شيء. انا لا يهمني وما عنديش مشكل يكون خاطبك ولا يكون هذا، كل واحد مادام عرفاه مزوج الا وغادي تحمي نفسك اول شيء. ثاني شيء كاين ضروري الزواج. وهاد القضيه ديال الاب يجي انسان يخطب دغيا غادي تعطيوه وحده ولا ما تعطيوش، وكل كيعود في الكلام ديالو. فهنا اسمحوا لي الاخوان، انا ما يهمني في هادشي هو تصحيح المفاهيم. فالزوجه كتبقى زوجه ومحترمه ونحترم الراي ديالها، لان مهما كان انا ما غاديش نأيد اي واحد في الطرفين، ولكن خليو لينا الاخلاق والمفاهيم اللي حنا مربين عليهم. على الاقل راه الزوجه عندها واحد القيمه ديالها في المجتمع اللي خصها تحترم. وما غاديش حنا غادي بهذه الطريقه غادي نشجعوا اي واحد يغلط ويولد. حنا كنا غنقولوا كنا مع هذا، لا، هذا الامر على الاقل فيه انا كنتمنى يسالي بواحد النهايه اللي طيبه اللي ترضي جميع الاطراف. انا ما عنديش مشكل مع التحد فيهم، ولكن ما يحز على القلب ديالي كنشوفوا زوجه شريفه دابا كلشي ضدها وكيأيدوا كأن راه هي اللي، لا بالعكس حنا خصنا نربيو وليداتنا، نربيوهم ما يجيش واحد غادي يضحك علينا، نربيوهم على الاخلاق، ماشي نربيوهم نقولوا لهم لا عير غلط وحمل وجيب وراه حنا غادي الشعب كلنا الشعب وكلنا هذا وكلنا. لا ماشي هكا تربينا حنا، ماشي هكا غادي نربيو اجيال، ماشي هكا غتبارطاجيو هاد الصوره السيئه للعالم هو كيشوف. هذه ملاحظات اللي ولاو هاد المشاكل وهاد المسائل اللي فيها بحال هكا كيطلع فيها المشاهده وفيها هذا. وباش غادي نختم لكم الاخوان، وصباح الخير يا وطني، الناس اللي مدخله في هاد القضيه وقال لك كدافع على الشرف، والله العظيم استحيي نشوف بعدا واحد جوج الناس انا كنعرفهم شخصيا وتعرضوا لي في بناس وداعياهم دايره دعوه قضائيه. انا ما كنعرفش على السلطات، ما لحد الساعه باقي ربما قالوا كورونا كاين هذا، ولكن انا كنقول بان السلطات راه كاينين الناس اللي تقربوا من هاد الامور وداروا بنفسهم حقوقيين شي حاجه باش داخلين كيحيدوا في ملفات اللي حنا دايرين ضد ديالهم. فكفانا من انسان يعلق راه حقوقي مالو علاش عنده جمعيه وهو الله اعلم اشنو، ولا هذا لا قرايه لا والو، وضرب في الاخلاق وفي الشرف، والشرف اللي خصو يدافع عليه يكون في وجهه الشرف. هذا هو اللي غادي نقول لكم. وصباح الخير يا وطني، ردوا تصحيح المفاهيم الى المكان ديالها، لان هذه هي الشيء اللي غادي يخلينا حنا نفتخر ونقولوا حنا ابناء المملكه المغربيه الشريفه. فاحنا بناء الاخلاق والشرف والاحترام. فوالله العظيم حشوم.
هذه غير رساله حشومه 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 حشومه. عاد زيد واحد دي لايف ديال اللي ولاو يعني انسان حاشاكم الا كان مثلي طالع وطالعين معاه ناس اخرين واحد اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا برحمتك يا رب العالمين. انا ما عرفتش علاش كنقلبوا على الدواء ديال كورونا وكورونا فينا، لان هاد الاخلاق اللي وصلنا ليه والله العظيم ربما هاد كورونا راه دار ليها البرا وتمشي، لكن الاخلاق اللي وصلنا ليه رحنا غاديين في واحد الطريق اللي تحياتي هبه فلور. فالتواصل هو الخير. التواصل راه مسؤوليه. انسان قبل ما يشعل الهاتف ديالو وقبل ما يبغي يتواصل مع الناس يتمنى يوصل واحد كلمه خير. والله العظيم من نهار كنتواصلوا معكم كنتاسف بعض الاحيان الا تقلقت ولا قلت شي حاجه ولا حتى انتقدت بعض الناس. كنحاولوا دائما، حنا ماشي ملائكه، ولكن على الاقل راه التواصل كيرغم عليك وكيحتم عليك باش غادي تتواصل وتعطي واحد الصوره لا انسان كمراه كولد اي صفه عندك ولا اي عمر ولا اي امور كتمثل. فالاخلاق راه هي اساس كل شيء. ردوا لينا غير اخلاقنا والتعامل ديالنا والحياه اللي كان بين الناس. الأخت فلور كتر اللاط والخيانة مع الأسف. الأخت هبة فلور اش غادي نقول لك؟ أولا الإنسان ابن البيئة ديالو، الغدار والخيانة ما غاديش نقولوا مسألة كتر. إلا كتر نقول أنا ما غنخونش ما غنغدرش ونتيق ونقلب، وأكيد كاين بحالنا وكاين حسن منا، غير ما نعموش وما نزرعوش. يعني كيفاش غادي نقول لك؟ هي فاتشي كله غير سلبيه ومظاهر كذابه وما بقيناش عارفين مع من يعني بعض الامور تخلطات. لان الانسان ملي كيصبح مع الشيطان راه غيدوز النهار كله مع الشيطان. يعني ينوض الانسان يتوضا يصلي يستغفر الله، واماننا وامالكم في الله ان شاء الله بنتي. الله يوسع، الله يدير شي تاولد الخير. هذا هو اللي غادي نقول لك. انا حتى واحد البرنامج على ذكر هاد النقطه اللي قلتي لاله هبه فلور، بان واحد مشى لي الاسم ديالو. المهم هذا الامر كيديروه بزاف ديال الاخوان، عندهم صفحات كتصلي به كتعطيه رقم ديال الخطيب ولا الصديق ولا الزوج ولا شي حد في العائله ولا هذا، كيمتحنوا معاه واش عاكينه انت في حياته وهذاك. وللاسف اللي تكرر لي انايا كنشوف بان الواحد كيكون خاطب جوج صديقات، هاد الخيانه ولكن الاخوان هاد الشيء كله الى مهزله في حد ذاته، فهمتي؟ مهزله. لاننا حنا الشعب المغربي والله قادين، انا قاده نبحث على اي حاجه تهمني وهذا، وماشي دعوه غادي نديرها في لايف ونشوه ناس ونشوه راسي ونشوه. فما عرفتش هاد المهزلات وهاد الامور، وناس اللي خاصكم توعاو بواحد الحاجه. ناس تحياتي ليك سيدي نبيل، ناس دايره دي باج. انا شحال من عام 2011 كنتواصل معكم، يعني ما عنديش انا قليل فين كنقول لكم بارطاجي، ولا درت واحد القناه ديال اليوتيوب يعني لحد الساعه ما عرفت فيها 88 واحد. يعني اش غادي نقول لكم؟ يعني لا ما كرهتش يعود عندي فيها المشاهده باش نطلع منها ندير لايف وهذا ومواضيعي لانها مهمه توصل، وكنحاول نعطي واحد الكلمه طيبه، ولكن ما كنسعاش باش غادي نبقى غادي ناكد. لان صفحات كتطلع الاخوان راه كيشدوا في فلوس صحيحه، راه كيشدوا عليكم في الفلوس.
راه اي واحد الصفحه ديالو طالعه واول ما يطلع بارطاجي وكيطلع، وهذا انا كنشكر اللي عندهم مواضيع هادفه وهذا، فالله يكمل بالخير. ولكن كنشوفوا في بعض الاحيان الاخوان مواضيع تافهه كتنشر غير رذيله وقله الادب، وهذا الشيء كله الاخوان راه ربما غادي تقول لايف دقيقه 5 دقائق ساعه ديالو غدوز، لا راه بقى، راه تكتب، راه تبارطاجا، راه شوفوا شحال من واحد شافوا في ديك اللحظه وباقي غادي يشوفوا، شحال من واحد شافوا وغادي يقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما غاديش ياثر عليه، وشحال من واحد غادي يلعب ليه على الاخلاق ديالو. وهذا الشيء كله راه اثم يعني. وكل واحد كاين ثاني بعض الناس انا كنستعجب ليهم، مع كتدخل عنده المباشر كيبدا بارطاجي. انا ما كنبارطاجي اي حاجه حتى كنسمع هذا السيد والموضوع ديالو، وفي حاله بدا حتى بالموضوع مزيان وملي يكمل يعني او دخل في الموضوع او بغى يكمل وقال شي حاجه اللي انا ما راضياش عليها لانها غتمس الاخر او الاخلاق وهذا، كنرجع لاباج ديالي وكنمسح. علاش؟ لان حتى انا غادي نساهم في هذاك الاثم. هنا نحسبوها صحيح، لان هاد النقط مهمه في التواصل الاخوان نعرفوها. راه ماشي تقول لا راه تليفون، راه حتى هو بارطاجيتي واحد الايه قرانيه ربما تعم عليك وتا هي تعطيك واحد الصدقه جاريه اللي غادي تنفعك وتنفعك في الدنيا وفي الاخره. دابا تصور انسان يقدر يتوفى وكينشر في لاباج ديالو غير حاجات طيبه وديال الخير، غتبقى ليه بحال الصدقه جاريه. وتصور انسان يقدر يموت ويخلي في الصفحات ديالو حاشاكم شي حوايج اللي خايبين، وهو راه في ديك الدار وباقي تابعوا تبارك الله هذوك السيئات. اذا هنا نكونوا كنا مسؤولين بالمعنى الصحيح. الا بغى الانسان يضحك يقدروا ديروا ان جروب اللي عبيناتكم تكملوا ضحكوا مسحوه، حتى كانت نقاشات. اما هاد ملي كدير العالم وكتخليه وما كتمسحوش، هذاك راه واحد الامور اللي الانسان راه خص هاد الامور كلها. تحياتي ليك خويا ادم مروك، تحياتي ليك سيدي عصام المناضل الحر الكبير. كنعتذر لك اخي، داك النهار انا مرضت وكانت عندي وعكه صحيه ومشيت للمستشفى. تحياتي لك اختي، معك مصطفى من كازا. مرحبا سيدي مصطفى من كازا، مرحبا بكم والله يحفظكم والله يطول عمركم. فالنقطه الاخوان هاد الامر مهم، فما يمكنش لينا غادي نحملوا هاد الروتيني اليومي وهاد المشاكل وهاد الناس كلهم اللي محاولين او دايرين جهدهم الجاهد باش غادي ينشروا لنا الفساد في بلادنا في التواصل وفهذا. فاحنا غادي نقادروا يعني نحاربوهم بطريقتنا. هو ما نتابوناوش في لي باج اللي كتنشر الحاجه السيئه ديك جاي من حيدها، ما نبارطاجيش مع الانسان. عطا الله ما غادي نديروها الاخوان. هاد الامور هادي راها تحسب عليك. كون متاكد بان تبقاي تبارطاجي اللي دخلتي لا نبارطاجي لهذا لا. اشنو قال؟ راه كل كلمه وكل حرف تقالت راه محسوبه علينا. هذه من ناحيه يعني الدينيه الا بغينا نخافوا الله. اما باش لا بغينا نحترموا هذا الوطن ونحترموا الصوره الجميله. وشو دابا شوفوا من الاذاعات وهذا يعني الحمد لله. واش الاذاعات حنا ما عندناش يمشيو ينقلوا لنا هذا العجب كله اللي كاين؟ ولكن راه غادي نضربوا واحد الصوره وطن، لان حنا عندنا مسؤولين، عندنا ناس اللي حنا انتخبنا عليهم اللي خصهم ينزلوا للواقع، وخصنا حنا نصوروا هذا الشيء. انا بالنسبه لي نكون في المغرب نشوف شي حاجه غادي نصور ونمشي لعند سعاده القايد ونمشي عند سعاده الباشا ومن عند نمشي عند رئيس المجلس البلد، ومن بعد لما نوصل لعند حتى لعند الكاتب العام، ومن بعد عند العامل وناخذ حق ولا نقول لهم شنو واقع ولا هذا هو العمل. انا كنظن هذا هو العمل اللي باغي يصلح شي حاجه عندنا في البلاد. اما دير لايف وديروا للعالم، واول يقدر من غيشوف هذاك اللايف الا كان في اونلاين واحد في ميريكان غادي يشوفوا قبل القيد اللي كاين مسكين بينك وبينه غير جوج خطوات. يا لا مع هذه القضيه هذا لا. شوفوا الاخوان الله يرحم الوالدين، راه كاين بعض الامور اللي خصنا فعلا التواصل راه في خير. شي حاجه كتهمك كاع اللي نفرض ديرها، ولكن باش تنشر بعض الامور اللي تسيء بالوطن ديالك وربما ما غاديش تنفع داك الانسان، غادي تضره. واحد الانسان في واحد اللحظه مسكين مريض واقع له شي حاجه، انت داير لايف وهذا، ديك الساعه قلب جيوبتك الا عندك انت شي حاجه باش تعاونوا. وحدين كيصوروا كيقول لك شو هادو بيتين في الزنقه في البرد. واش جدودنا حنا كانوا كيخليو شي حد في الزنقه؟ فينا حنا؟ فين اخلاقنا؟ فين الرحمه؟
ها فين الرحمه اللي كان جدي وجدك ملي يموت شي حد كيبقى القفه كيجيبها لدار ولادو يحطها في العتبه ديال مي فلانه ولا خالتي فلانه ولا الحاجه فلانه. رجعوا للذاكره ديالكم. هذا هو الشعب المغربي، هذا هو الشعب المسلم، هذا هو الشعب الرحمن الرحيم. ماشي لا هذيك المراه الدرب الحومه كلها كتشوف فيها مسكينه خدامه ولادها وكنصور فيها، نصوروا كخالتي ونبارطاجيو للعالم نوريو شوهتك كخالتي باش العالم يعاونك. هذه راه مهزله، هذه راه مهزله. راه حنا عشنا في حومات كان الدرب الا تجمع يدير المعجزات. كان الدرب الا مات شي حد كل واحد كيدير 100 درهم 200 درهم 50 درهم هذا يوقع يا فرح يا قرح. هذا هو الشعب المغربي. كاع ما كنا اصلا ما كانوش حتى قوه الجمعيات. حاليا قوه الجمعيات ولا حول ولا قوه الا بالله، وقوه الهواتف وكل شيء كيراسل وكل شيء كينشر وكل شيء. اشنو غادي علاش بغينا نوصلوا؟ يعني ما الفائده فهادشي كله؟ الا جلسنا مع نفوسنا غادي نلقاو واحد البركان لا اخلاقي. انا هذا هو اكتشافي، يعني واحد البركان لا اخلاقي كنضروا التواصل ما كنفعوش. يعني لان ما كاينش واحد التصرف بحكمه، ما كاينش واحد التصرف يعني بانسان عارف راسو اشنو كيدير. راه مهم نعرفوا راسنا. هاد اللحظه غادي نديرها وغادي اشنو غادي نلقى فيها، واشنو غادي نربح انا واشنو غادي يربح هاد الانسان. الا غادي نبارطاجي واحد الحاجه انا باغي نربح واحد الاجر، ولكن ماشي مهم عندي انا راه عندي باج كبيره وخصني ندير واحد العنوان اللي فيه شو ضرب وطن وضرب ناس ودوك الناس مساكن وبارطاجي وبارطاجي وبارطاجي. والمهم عندي هو نمشي ندخل شحال وصلت، شحال غادي يعطوني في اليوتيوب، شحال غادي يعطوني في هذا. فهنا لا كنتمنى، لان هنا انا هذا من هذا الموضوع كله غير على بلادي كمهاجره. انا اهم شيء الا ديروا هذا الشيء بينكم وبين لي زامي العدد اللي عندكم دبروا، ولكن باش تنقلوا لينا هذا الشيء العالم ويشوف العالم هاد الامور اللي كتحاولوا ما كتنقلوا لينا حتى حاجه ايجابيه. الاغلبيه ديال هاد الناس اللي كيقلبوا على البوزو دا كيمشي لك على الحاجه السيئه، الحاجه اللي يدير فيها عنوان مسيء ومثير او العنوان عكس ما وقع، باش انت غادي توصل لواحد العدد من المشاهده، باش انت غادي تسترزق من الام الناس، وباش انت غادي تعذب ناس في المهجر كيتمناو يشوفوا على الحاجه الطيبه في الوطن ديالهم. فهاد الشيء راه ما غاديش يجب علينا محاربه هاد الناس باي طريقه، باي طريقه. والله العظيم انا صبحت يعني ما كاينش، ما غاديش نحترمكم، والله العظيم ما غاديش نحترمكم، لان هذا الامر اصبح مسيء وفي الظروف حاليه باش غادي نشوف انا الحاجه ديالكم. تحياتي الكريمه، تحياتي لك في الخطاف، دير خطاف دو فوا، مرحبا الله يطول عمرك. دابا هذا هو الامر الاخوان. راه الامر عطا الله فاش تبيعوا وتشريو، عطا الله الا نقلتي حتى حاجه ايجابيه وحاجه زوينه وحاجه اللي غادي هذا كينحيي كل كاينين يوتيوبرات، كاينين ناس عندهم دي باج اللي كينقلوا الحاجه الجميله. حتى مشاكل الا كانت كيعطاو بواحد الصوره وبواحد الاخلاق ربما كينفعوا ناس، فمرحبا بهاد الامور. ولكن راه كاينين دي باج اللي انا او بعد المنابر الصحفيه اللي اليوم اصبحت اشك في الامر ديالهم، لان لا بالطريقه ديال العناوين ولا الطريقه هذا فان وحتى الناس اللي كتدخل عندهم التعاليق كلها كتضرب في البلاد وكتضرب في ملك البلاد علاش هاد الامور كلها؟ زعما شنو المبتغى ديالكم من هاد الشيء كله؟ فاحنا تربينا على الاخلاق، تربينا على نحترموا بلادنا، نحترموا السلطات، نحترموا القائد الاعلى سيدنا الله ينصرو، خط احمر. فعليكم منعلت في الدنيا وفي الاخره اي واحد كيطاول على المقدسات ديال هذه المملكه. وكنبغي نقول لهذوك اللي اوفتريخت، دوك اللي حرقوا الرايه، دوك المجموعه ديال المناعيل اللي معاهم داك سعيد البارسا، ف صراحه الله واحد البيراميد ديالكم هذاك الثلاثي الشيطاني، فالرايه يعني شريفه عليكم. فهذا كينتج بانكم اصبحتم حتى ضعاف، ما بقاش عندكم ما غادي
لانكم لعبتوا في الصفحات. وعلى ذكر هذه القضيه ديال الصفحات، لان كانوا وحدين كانوا كيحاولوا باش يضربوا في المقدسات ويهينوا الاسماء اللي كان لا اللي توفات الله يرحمهم ولا اللي باقيين عايشين كنحترموهم، ويعني كيحاولوا باش يطيحوا القيمه ويجروا الشباب ويستقطبوهم. وكاين منهم اللي كيبعثوا له المال، وكاين منهم وعندنا دلائل وفيديوهات وامور مسجله. احنا وراكم، هذه اول شيء. ثاني شيء، وصلتوا للعدد ولكن الشعب المغربي كبير عليكم وما غاديش تلعبوا لا بوليداتنا، فاحنا مع وليداتنا وعلى التربيه على الاخلاق والتربيه على المواطنه. وبلادنا راها من سبته المليليه الصحراء الشرقيه، لان اليوم على الذكر الصحراء المغربيه هذه كان بعدا زدت لقيت او في الطفوله ديالي الله زايده قل من عام مشاو جدودنا استرجعات الصحراء. يعني الصحراء المغربيه اللي كاينه في الغرب مغربيه، اما اليوم راه حنا خصنا نطالبوا بالصحراء الشرقيه. وشكرا للامريكان دابا راه فاش داروا الاصلاحات راه بانت الحقيقه، وبان بان المملكه المغربيه الشريفه ما غاديش تضربوها نهائيا. اذا من سبته المليليه للصحراء الشرقيه، والصحراء راها مغربيه، وعاشت المملكه المغربيه الشريفه بشرفائها بولادها، والخير قادم. وكنتمنى من الجمعيات نتحدوا ونأطروا هاد الوليدات ونشدوا لهم المشعل. وكنتمنى من الجهات المعنيه الوليدات واي شيء، اي امور اللي خاص هاد الناس هما اللي غادي من بعد اختي ونقراه ان شاء الله. اذا الاخوان، لانني انا بعدا سيبا ما عرفتش، ولكن انا ما كنديرش بحال دابا كاين شي بعض الامور نقدر نتكلم فيهم في الخاص. اما بعض الامور بحال هكا اللي هذا تدخلي عندي الميساج الخاص ونتكلم معاك في شي حاجه بحال هكا لهذا. لانني انا اصلا كجمعيه ما كنمشيش في هاد الامور، ولكن كخاصه مساعده الا قدرت، لان عندي حالات وقدرت نضيفك مرحبا. اذا الاخوان، هاد الناس اللي باغيين يحاربوا الوليدات ديالنا وغادي يعطيوهم يزرعوا لهم هاد الامور كلها السيئه. عليكم السلام سي محفوظ. اذا حنا خصنا نحاربوهم بالاخلاق، نحاربوهم بنشر الحاجه الطيبه، البلوك، نمسحوا الحاجه اللي هذا، ما نبارطاجيو مع شي صفحه حتى نعرفوها اصلا اشنو بغات دير واشنو غتقول. بمعنى راه حنا مسؤولين على اي كلمه قالها هذاك الشخص، وربما حتى التعليق الا كان سيء ماشي على الحق ونبارطاجي. فبارطاجي. وكاين اللي كيقول عا بارطاجي ونعطيكم 5 دراهم 10 دراهم 50 درهم وهذاك. وكاين بعض الناس اللي وليت كنشوف كيقول لك غتربحوا واحد القدر. هذوك راه الاكثريه الاخوان اللي كيديروها بيناتهم وكيديروها بالعاني باش يطلعوا دي باج، وحتى لا ربحوا شي حد هذاك الحد كيكونوا دايرينها. انا اقترحوا عليا كيقولوا لا بغيتي تطلعوا هذا ولقيتها بهن مهينه لا ليا لا الناس، واش نقبل على نفسي غادي نضحك على الناس اصلا ولا استغفر الله العظيم. اذا هنا كيديروا هاد القضيه ديال راه ربح شويه، كيقول بحال دابا غنديروا ملكه البوعزاني تحياتي لك اختي، وهذه صديقه ديالي هي اللي ربحات. وكل مره ندير فيسبوك ولا ربما فيسبوك ديالك انت وداخل بيه وتعلق وديروا ها اللي ربح. فردوا بالكم من هاد الناس وعلاش باغي يكبر هاد لاباج. هو غيبدا يشد في الملايين وانت تبقى تابعك يعني سيئه. وفوق والغريب من هادشي كله هو غادي نخسر الصوره ديال الوطن ديالي، ديال البلاد ديالي. البلاد ديالنا احسن واغلى بلاد كاينه في العالم، كل واحد عزيز عليه بلاده من اي دوله في العالم. فبلادنا حنا خصنا نكونوا ليها مخلصين. راه في بعض الاحيان عرف هذا في التواصل راه كتكون فيه خيانه الا ما عرفناش كيفاش نتصرفوا، كيفاش نتواصلوا مع الناس، وكيفاش نوصلوا الحاجه يعني الايجابيه. حياكم الله الاخوان وصباح الخير يا وطني. لا اختي لا بعيده في الغربه، ولكن مني هذا الموضوع واخا غير سيني دابا الميساج. انا ترجع اختي نقرا قصه وقعت الخميس اللي فات في برشيد. واحد الولد مسكين من 6 مريض مرض نفسي، داوه المستشفى الامراض العقليه، سدوا عليه مع كل شيء ما دار.
اختي انا هذا الموضوع حتى غادي لان ما عنديش به علم. اختي هبه فلور، واحد الكلمه بغيت غادي نقولها لك، انا بعدا ما عرفتكش شكون، لان انا هذا الشيء اللي كنتكلم عليه بغيتي توقعي لي فيه، لان انا باش غادي نطلق هذاك الشيء اللي كاتبه وانا ما عنديش به. البريفي انايا كنصحبك الا كان عندك شي مشكل، اما الامور باش غادي اي حاجه تكتبيها ليا وغادي نقراها لا لا اختي، لان انا خصني نبحث في هذا الموضوع عاد غادي نتكلم فيه. شكرا محفوظ، الله يطول عمركم. بالعكس هذاك واجب، وهذيك الوقفه واجبه، وكل واحد غادي يوصل معاه، يوصل تبان ليه يبان له يعني اعداء الوطن بديك الطريقه وبهذا. فاللي ما عندوش غيره على الوطن ديالو فراه ما عندوش الغيره على اي حد. خويا هشام صباح الخير والله يطول عمرك، حفظ لك وليداتك. فهذه هي الفكره الاخوان، انا تواصلت معكم في هذا الصباح. صباح الخير يا وطني، الله يحفظكم. نحاولوا نحطوا المفاهيم في يعني بعض النقاط على الحروف ديالها، لان هذا هو اللي غادي يخلينا نستمروا نكونوا في التواصل، بتواصل خير، نكونوا مسؤولين. لانه ما يمكنش غيكون واحد الانسان عنده واحد الهاتف ذكي ويتعامل هو بغباء، لا. نحاولوا نتحكموا في الهواتف ديالنا وفي الامور ديالنا. صباح الخير اختي عثمان المومني، تحياتي لك سيدي عثمان المومني، حياك الله، ونتمنى خوك الحسن المومني يكون لاباس عليه، الله يطول عمركم. فمرحبا الاخوان وصباح الخير يا وطني. جو بونس هادو هما النقطات اللي تكلمت عليهم على الموضوع ديال الشرف، لان نحاولوا نساعدوا اي انسان ولكن ما نهينوش يعني الزوجه اللي محترمه، اللي يعني ربات اسره وعندها وليدات، ما نهينوهاش بسبب باش غادي حنا ضروري خصنا نعترفوا بواحد العلاقه. لان كل واحد، انا كنظن بان الا كانوا داروا علاقه شرعيه او لا شرعيه فهما مسؤولين بجوج، ولكن ما نهينوش الزوجه وما نعطيوش مغالطات. لان هادشي اللي وليتو كتصبحوا وعاد العناوين في الصحف واش غادي نقول لكم، وحق الله العظيم الا هزلت. انا بعدا باش نشوف دكتوره تبارك الله ومراه محترمه اللي منتقدينها وحدين، الا دخلتوا على اليوتيوب يعني ناس من السفهاء، ربما حتى انا كنشك في امرهم ونتحمل هذا المسؤوليه وعند دلائل على ما اقول، ربما حتى عملاء للخونه وضربوا في الشرفاء وضربوا فينا حنا نيت وضربوا في هذا، ولاو كينتقدوا في ناس عمرهم دوزوه عرق رايه. فهنا إنا لله وإنا إليه راجعون في أخلاقنا وفي هاد الأمور، ومن كيسير هادشي ومن غادي بهادشي فحشومة. وكيعترف لبعض الناس بأنه هو أي منبر عرب 1000 درهم 500 درهم كيطلعوا المنابر باش غادي يبانوا هما وباش غيعطيو صورتهم وباش كيدخلوا المحكمة وكيلعبوا في ملفات وفي قضايا اللي حنا وبعض الناس اللي داعينهم بالاخص من الغربه، لان دوزوا واحد الفتره كيشهروا بالمهاجرين وبالمغاربه وكانوا كيعاونوا. وكاين من بعد التهديدات اللي كيقولوا لي انا باش نمشي نتربى بان الصحراء مغربيه والصحراء الشرقيه راه ديال الجزائر وبعض الامور اللي خطيره اللي كلها باقا عندي وباقا محافظه بها. فهنا الاخوان هذا هو اللي ربما شفتوا التعاليق ديالي مؤخرا. فكنتمنى من المملكه المغربيه الشريفه، لان بلادنا تبارك الله بلاد قيام وبلاد هذا، خصنا ضروري نخليو واحد الصوره وواحد المفاهيم وما نضربوش القيم ديال الاشخاص وما نحطوش واحد سفيه يهاجم واحد اللي دوز عمره عطى لبلادو كيقرا. وراه ديال الامور اللي كتخلي بعض الناس اللي كيتسائلوا كيقولوا اشنو اللي واقع. فحياكم الله. انا عارفه بان اي واحد غلط واي واحد كيدير في شي امور سيئه في البلاد غادي يخلص، ولكن راه في بعض الاحيان راه الصبر كيضعف شويه.
لهذا كنتمنى في اي ملفات اللي كاينين في القضاء والملفات اللي كاينين. نعم سيدي هشام، العالم كله وراء السلم والسلام، واكيد ولا هذا الشيء لينا الشرف به، والحمد لله على الملكيه في البلاد، والحمد لله على سيدي مولاي محمد السادس، القلب الطيب القلب الكبير اللي ابهر العالم. عندنا ملك تبارك الله خمسة وخميس عليه، يعني لا يتكلم كثير كيعمل، واللي داروا سيدي ولد العبقري. فما عليا الا نقول الله يبارك في عمرك سيدي، وانت الامل، والله العظيم انت الامل في هذا الوطن. فشكرا ليك، الله يطول عمرك سيدي، الله يحفظك، الله يعطيك صحيحتك، الله يغلبك والله يقويك والله ينصرك، ومنصور من عند الله. الله ينصرك سيدي. تحياتي لكم الاخوان، وصباح الخير يا وطني. من بعد ملي جبتنا سيدنا ما بقى عندي انا بعد ما يتقال. عاش الملك، واملنا في الشريف العلوي، الله يطول عمره والله يحفظه. وحنا ان شاء الله مع الوطن ديالنا ومع الوحده الترابيه ديالنا. حياكم الله. كانت معكم سميره بنوار، رئيس الحركه من اجل التواصل والتربيه على المواطنه. حياكم الله، اللهم حيي، وصباح الخير يا وطني. تحياتي لكم، وما نساوش جنودنا البواسل، الله معكم وقلوبنا معكم بالدعاء. حياكم الله، والدق تم حياكم الله.